سلام الحباب، كنتمنى تكونوا بخير. اليوم غادي نديكم معايا دويره في اكسيون. غنشوفوا الجديد ديال هاد السيمانه ونوريكم بعض البلايص من لي غيون. خليكم معايا. نبداو تو سويت مع الدخله. هنايا كاينه هاد لا طوندوز دو غازون اللي ثمنها جد مناسب، دايره 49 95، يعني تقريبا 50 اورو. حداها كاين هاد لو كوفري دو جاردان اللي داير 20 اورو تقريبا. وتحتو كاين هاد لي زيتاجير ديال لو رونجمون دو غاراج، زوينين، دايرين 80 على 40 على 33، يعني كبار. الثمن ديالهم 16 اورو. حداهم كاين هاد لا بواط اوتي دو رونجمون دوتي اللي دايره 6 اورو ونص. هذا لابري ديال الجاردان داير 3 متر على 3، وتحتو كاينه هذيك لا طونط اللي دايره 69 اورو. هنايا كنلقاو لي بيستولي هاو للدراري الصغار، ثمنهم جد مناسب وكبار. انا خديته لولدي، عجبو بزاف، كيلعب به في الجرده. يعني هذا الوقت ملي سخن الوقت كيتبرد به شويه. خديت ليه هذا اللي خضر وزرق، كاينين ب 1.99 و 2.99. هنايا كاينه هاد لا صوفا غونفلابل، حداها كاين هاد لي بلاد لي زوينين بصراحه، كبار، سورتو دايرين 1.50 على 200 على 2 متر، ب 6 اورو. التوب ديالهم زوين. انا عندي واحد بحالو، داكشي باش وريتو لكم. كنت خديته بلو شير في البرد. زوينين، وزعما فوق الكنابي ولا فوق السداري كيصلحوا. هنا في هذه الجهه عندنا الحصيره، الا كنتو كتقولوا لها حتى نتوما بحال هكا، دايره 6 اورو. وفي هذه الجهه ثاني ديال لي بون بلون لا سيمين كاينين هاد الصنادل اللي تري تري كونفورطابل. انا بعدا كيعجبوني حيت كيخليو الرجل كتبقى مريحه في المشيه. دايره 4 اورو 95. وسندلات ديال البنيات الصغار، سندلات ديال الدراري، كاينين لي كروكس حتى هما دايره 4 اورو 95، ولي كروكس دايرين 9 اورو 95. كاينين حتى لي بتي شورت. و هاد لي تي شورت انا دوماج ما لقيتش كتر، حيت كاين نورمالمون بلي باتمان هكا، كاين سبايدرمان، كاينه لا نازا كيف شفتو، دايرين 4 اورو 99. زعما لولدي كنت بغيتهم. كاين هاد لي شوسيت ديال دو مارك ديال دايرين 2 اورو 79. هنايا غندوزو الجهه الاخرى ديال انكور لي بون بلون د لا سيمين. حاطين فيها هاد لا بيسين اللي كبير، داير 3 متر على 66 سنتيمتر، وداير 60 اورو. هذا داك لو غون، وعندهم باقي غادي نوريكم في الجهه الاخرى هذاك اللي داير 3 متر على 2 لي كاري، لي ريكتونغل باردون. هنايا هاد البريزونطوار ديال لي بوجي. عندنا هادو راه معروفين ديال اكسيون اللي كنحطوا فيهم لي بيجو، ولا نتوما كتختاروا شنو ديروا فيهم. هاد لي سوبلا انا اللي عجبوني بصراحه، عندي واحد بحال هذا، عندي جوج زوينين. سا ديبون على لو تيم ديال لا طابل اللي دايرين، ولكن كيجيو غالبا زوينين. كاينين هادو اللي تيقلبوا عليهم بزاف ديال البنات، لي بريزونطوار اون بوا. كاين هاد الشكل هذا، وغادي نوريكم من بعد شكل اخر اللي مخدوم حسن. هادو اللي برجلين دايرين 3 اورو 99، والاخرين دايرين 2 اورو 99. هنايا كاينين لي كومون نابيل سا لي موغا بوجي، هادوك الكيسان ديال الشمع. هذا عجبني، زوين، كتبان فيه الخدمه، داير 0.62 اورو. واللي حداه بالابيض داير 0.55 اورو. يجيو زوينين سور ان بريزونطوار اللي يعطيهم، يعني مثلا ميغوار اللي يخرج ليهم لا كولور، يجيو زوينين. هنايا نوريكم هادوك الاخرين حيت معروفين. هذا لقيته غير هنايا، ولكن ما لقيتوش في لو غايون مالوغوزمون. هو زوين بصراحه. كون كنت لقيته كون وريتكم الثمن وكل شيء. يقدر هذا اللي بقى مضر وسط هادو.
كيجيو فوق الكيسان. نوريكم فوق الكيسان كاملين ديال لي بوجي جاو فوق زوينين، مي دوماج ما لقيتوش في لي غايون، مي لا بروشين فوا ان شاء الله نقلب عليه ونوريكم. هنايا كاينين كاع لي بريزونطوار جداد ديال لي بوجي. ندوزو للجهه الاخرى. ما نقدرش نوريكم هادوك لي نواغ اللي جداد حتى هما، حيت كان هذاك السيد اللي خدام في اكسيون. هنايا لاحظت باللي جابوا كولور جداد ديال لي بوجي، انا حيت عندي شمعدان. مني شفتهم وريتهم لكم. نفس الثمن ديال الحمرين والبيضين اللي كانوا من قبل. هنايا كاينين هاد لي بلاطو في هاد اللون دوغي فيي. انا عجبوني بصراحه، الخدمه ديالهم زوينه، احسن من هادوك لي زارجونتي اللي كانوا قبل منهم. خدمتهم زوينه بصراحه. شي براد يكون حتى هو في نفس لو تيم، غادي يجيو مع شي كويسات زوينين غيجيو غزالين. هادو لي بريزونطوار اون فوي دايرين 3.99€. هادو نفس لي بلاطو القدام، غير هما في لا ميم كولور ديال لي بلاطو اللي وريتكم، ارجونتي فيو. دايرين 4.49€. وهادو عرفتو فاش فكروني في طاسه الحمام شحال هادي، غير وكان كبار، دوماج اللي كبار. وليني لشي عروسه اللي كتوجد لعرسها وكدير بغات دير الحمام مع صحاباتها، ممكن انه يصلحوا ليها. هادو داك لو فونفار يقدر لي كنسميوه هكذايا ديال الدراري الصغار في لو تيم ماغا. هادو دوك الطبلات اللي ولاو معروفين دابايا، الطبلات التراديسيونيل. دوماج ما قدرتش نحلهم حيت كانوا الرجلين مسدودين، ولكني البلاطو هو خفيف بصراحه الا قسناه رقيق. مي زوين، الخدمه ديالو زوينه، ما فيهش لي ديفو كتار، ما فيهش لي ديفو باينين بزاف. نمشيو للغايون الاخر نشوفو شنو فيه. هانتوما جايبين معايا دويره في اكسيون. هنايا بانوا ليا هاد لي بوتاي جداد ديال الزيت. كديري فيها الزيت برا والزيت في الداخل على حسب الزيت اللي بغيتي. هادو لي سيليير و سيلي بوافر ديال سيلي بوافر. هنايا هادو هما اللي قلت لكم غنوريكم. هادو لي بلانش ا بريزونطاسيون دابيريتيف زوينين بصراحه. الا عندك الضياف وبغيتي تحطي غير شي حاجات كوم ان ابيريتيف الاول، فروماج مع دي زاكومبانيومون، مع دي بتي توست، يجيو غزالين. دايرين 1.18€. وكيف شفتوا لو كود باغي يعني ما غاديش يعاودوا يتجددوا. كاينين هاد القرادات اللي هما قرادات متعددين، فيهم 4. كاينه ديال اللحم، ديال البواسون، ديال الخضره اكسيتيرا، يعني باش ما يدوش لكم الريحه من تقطع لتقطع. هنا غنوريكم لي بوال جداد. اي كاينه حتى هذه يعني جات بحال سليله ديال الخبز زوينه. انا عندي ديك المربعه. هنايا كاينه طيفال اللي الموين دايره 9€. كاينه هذه اللي جديده اللي عاليه دايره 11.99€. هذه يعني كيف شفتوا فيها السمك، يعني الا طيبتي فيها شي حاجه ما غاديش تخرج ليك، ولا ممكن ديري فيها لي بات ولا اكسيتيرا. نوريكم بعجاله شنو كاينه كوتي، حيت هادشي نفس الحاجه اللي كانت عندهم شحال هادي، من غير هاد لو بلا ديال لا طاخت اللي بزاج. هذا تا هو جديد، خديت حتى انايا واحد. هو كيف شفتوا الزاج راه غليظ، كاليتي زوينه، داير 2.99€. الوغ في انترمارشي يقدر الا كنت عاقله راه غلا من هكا بشي 2 مرات. ندوزو لغايون لاخر. نتوما جايبين معايا دويره، دورت الكاميرا حيت كان واحد السيد ما بغيتش نصورو. ندوزو للغايون اين واحد غنمشيو ليه. نمشيو ديال السفر. كاينه هاد لا طونط. كنعرف باللي كاينين شي امهات اللي كيبغيو يديروا لي طونط في لو جاردان، وحيت دابا
الاغلبيه ما غنسافروش. اللي بغى يجيب السفر عنده باردون الدار. كاينين هاد لي فاليز 4 غو. بصراحه هادي ما كبيراش مي ما صغيراش نون بلو، دايره 39 اورو 39 اورو. انا عجبتني كيف شفتو، راه كاينه الكبيره حداها ولكن الموين ها هي منوره الكبيره وهي جات بيناتهم. كاينه هذه اللي جاتني ترو كيوت فيها فولكسفاغن، ترو كيوت للدراري الصغار. دي سي ان باجاج كابين هاد فولكسفاغن. هنا نوريكم، بغيت نوريكم زعما الغيون مزيان ولكن لقيتو كله هو مرون يعني ما باينش مزيان. كاينين هاد لي جوب دايرين 3.99 اللي ما يعاودوش يتجددوا. حداهم كاينه هاد لا غوب دايره 7.99. هو بصراحه التوب ديالها غليظ زوين، والشكل ديالها زوين يعني البنات اللي يبغيو يلبسوا دي غوب في هاد الصيف اجيهم زوينه. كاينين هاد لي بينوار ديال لي فام، ديال هذاك الثوب الغليظ اللي بحال لي بلاد، دايرين 8.95. ما غاديش يعاودوا يتجددوا، يعني وما بقاش فيهم بزاف. سورتو حنايا كاينين هذوك اللي معروفين لي تيشيرت لي ديباردور اكسيتيرا. وهنا في الجهه الاخرى بالنسبه قربت لا فيت دي بابا، كاينين دي كادو زوينين يعني رخاص اللي بغى يعطي غير دي كادو سامبوليك. هنايا في هاد لوغيون خرجوا كاع على بارتي ديال الصيف. كاينه هاد لا كريم ديسكارغو، باتيست، ليكران سولير، لابري سولير، نيفيا بيبي، نيفيا بروتيكتور. هاد نيفيا بيبي زوين ولكن لا تونت ديالو راه مفتوحه. كاين لا بارتي كولغيت، الثمن ديالهم راه شفتوه يعني رخيص جدا، في متناول الجميع. هنايا كاين لي شوسور ديال الدراري الصغار، هنايا كسيوات دايره 4.99 اورو. وهنايا كاينين سنيدلات وصبيبطات ديال الدراري الصغار. هنايا كاع لا بارتي ديال لي سوان مسكولير. هاد لوميغا 3 الا لقيتوها البنات تاخذوه، حيت ابارامون واخا ما باغيش الكود البنت قالت لي راه محال واش يعاودوا يرجعوه. هذاك لوميغا 3 مع هاد لي كومبليمون اليمونتير كرانبيري ولا ديال الكركما والله الا راه ما غاليينش ومهمين بزاف بزاف للصحه ديالنا. كيعاونوا في التركيز، كيعاونوا العظام في النمو، كيعاونوا يعني عندهم بزاف المنافع الا لقيتو تاخذوهم. كاينين هاد لي ديسك دو سبورتيف اللي كيصلحوا بزاف بزاف ديال الحوايج، زوينين وجداد، هما جداد عندهم. كاينين هاد لي بونطالون دايرين زوينين. عندي واحد بحالهم خديته لداك العام ولكن انا ما خديتوش ب 8.99، خديته ب 12. داكشي باش ما عرفتش نقول لكم الثمن، خديته ب 12 وشي حاجه. وهنايا نقصوا لهم في الثمن. كاينين هاد لي ساك دو فواياج اللي كتشوفوا لتحت، غنوريكم واحد فيهم. شفتوها الثوب عادي ومن الجناب داير بحال افي ديال الجلد، بحال افي كوير. دايرين 5.95 5.95 وهنا في الجهه الاخرى كاينين لي مايو دو بان، لي مايو ديال لا بلاج. كاين هذا لي انتغرال وكاينين الاخرين لي بيكيني. فيهم لوينات زوينين يعني النساء اللي بغاو ياخذوا شي حاجه اخر دقيقه. كاينين لي صوندال ديال لا بلاج. وهنا غادي نوريكم لي شابو. لي شابو زوينين بصراحه، جابوهم داك العام ولكن كانوا صغار. هادو عجبوني كبار بالنسبه لي، انا متحجبه نديرهم فوق لو فوال ديالي، جاو زوينين. دايرين 1.59€. كاينين في الالوان الكحل، البيج مفتوح والبيج مغلوق بهذاك لو روبون. وحداهم كاينين وحدين اخرين غادي نوريهم لكم حتى هما.
حتى هما فيهم الالوان البغا والمفتوح والمغلوق. ندوزو للغيون الاخر. هنايا كاين لو غيون اللي عزيز على ولدي ما جبتوش معايا هاد المره، اما كون خدا ليا اون فيغورين ولا دي فواتور تاني عزيز عليهم الدراري الصغار هادشي. وبصراحه الثمن ديال اكسيون كيخلينا نشريوه ليهم حيت الثمن معقول جدا. كاينين هاد لي ديناصور اللي دايرين 3.29 3.29 وكاينين هاد الحيوانات ديال لا فيرم دايرين 2.89 وكاينين ديال الغابه اللي فيهم الاسد والزرافه والرينوسيروس دايرين حتى هما نفس الثمن 2.89. زوينين هاد لي ديناصور كبار. داكشي باش عاود وريتهم لكم. كاينين هاد لي كاميون دايرين 12.95 والجهه الاخرى كاين كاع الالعاب ولي سلايم. هاد البط هذا جابوه جديد بالنسبه للناس اللي عندهم لي بيسين زوينين، هذه وقتهم يدلي. كاين لي بانتور نفسهم اللي كاينين قبل، لي سلايم، العجين. هذا واحد جديد فيه دي بول، كاين في الالوان الصفر الاحمر الابيض الكحل، كاين الزرق حتى هو من الجهه الاخرى. هنايا لا بارتي ديسكونت ديال لو غيون ديال المكياج ولي سوان. كاينين لي كوفري كيف شفتوا لو باك ديال لي ماسك، لا بواط دو رونجمون، هذيك لا غروند باليت. كاين هدايا لي ماسك ليوبار دايرين 2 يورو 2.95. كاينين لي بانسو حداه دايرين 4.75. هاد لي ماسك بصراحه انا ما جربتهمش، ما عرفتهمش اش كيسواو. وانا ملي كنمشي لاكسيون كنستعمل هذيك لابليكاسيون يوكا. وكاينين شي حوايج اللي كناخذهم، كاين شي حوايج اللي ما كناخذهمش. الا بغيتو ندير معكم من بعد لي سوان اللي كناخذ من عند اكسيون، لي سوان لي زوينين، لي سوان كونسيي بار يوكا ولي سوان ديكونسيي، نوريكم كلشي من بعد ان شاء الله الا بغيتو. شفت عندهم هاد لي غلوس اليفر بالويل دارغون، كاين بالويل دارغون وبالويل داموند، يعني في لي تانت مختلفين. انا جربت واحد عجبني صراحه كي يدغاتي فريمون لي ليفر، خديته دوك هذاك اللي شفتو خديت. هنايا كاين هاد ليبيلاتور ديال الحجبان، انا خديت واحد حيت صدر ليا لونسيان ديالي. كيشعل فيه الضوء يعني كتولي بوكو بلو بريسيز. الا بغيتي تحيدي الحجبان يعني وسط الحجبان ديالك. هاد لي فون دو تان ديال ماكس مار جداد. هذا ما عمرني شفتو. هاد الروج اليفر ديال اكس او اكس او، ما عرفتوش يعني شنو هي لا فالور ديالو، ما نقدرش نقول لكم عليه. لي فون دو تان حتى هما ما جربتهمش، كيف شفتو كانوا غير لي تانت مغلوقين. هنايا لا بارتي ديال لي ماسك هذا جديد. داخل في لا كوليكسيون ديال ماكس مور حتى هي. هذا الفيكساتور ديال بي فيس، هذا زوين بصراحه. انا كنستعملو ملي كنبغي نفيكسي المكياج ديالي في الاخر، يعني كيشد بحال هذاك ديال ميك اب فور ايفر. هنايا عندنا تو سكي ماسك. كاين هنايا عندنا لي باليت. نبداو بلي باليت ونرجعوا لي ماسك. هنايا عندنا لي باليت، كاينه عندي اللي فيها لي كولور بالنسبه للبنيتات الصغار ولا البنات اللي كيبغيو يديروا لي بارتي لي فيت في هاد الوقيته. كاينين هاد لي سترات اللي كيجيو معاها زوينين. كاينين لي سيل كيف شفتوا دايرين 99.
0.99€. كاينه هذه اللي خديت انايا، هي اون بواط كتجمعهم ومع لاكول ديالها والبانس ديالها، هي غاليه شويه، دايره شي 2€. 1€. كاين هنايا هاد لي باليت ديال لي هايلايتر ولي برونزر. بصراحه هادو جربتهم ما كيشدوش بزاف، واخا دير عليهم الفيكساتور ما كيشدش لا كولور، ما كتشد، ما كتبقاش مده طويله. هذا كريم ديال الكافيار ابارامون، بلوتو سي ان ماسك ا باز دو كافيار، داير 2€. حتى هو جديد، ما عرفتوش شنو كي يعني يفوكوا. هاد لا بارتي ديال لي ماسك كاينو شاربون، كاينو بابل، كاين لي ماسك ديال لي ليفغ، لي ماسك ديال تحت العينين. انا كناخد هادو لي جابوني كيف قلت لكم يوكا، كتايدهم حيت ما فيهمش بزاف ديال لي بيرتورباتور اندوكرين. دايرين 0.60. لاسيد هيالورونيك حتى هو، وليدغاتاسيون كومبليت، لي جولد ماسك حتى هما كناخدهم. يعني كاع هاد لي ماسك اللي في هاد الجهه راه يوكا كتايدهم. كاين هاد الزيت اللي كيشبه البي اويل، اللي عرفتوه ما عرفتوش حتى واش شنو كيسوا، يعني المنفعه واش كيعطيها فريمون. هنايا لي كريم المعروفين ديال نيفيا اكسيتيرا. هذه جديده ديال مون سافون لا موس دو دوش، دايره 2€19. ريحتها غزاله غزاله غزاله. هنايا لتحت كاينين لي جيل دوش. هنايا كاين الفيتامين او زيت، هو زوين، انا كنخلطو بزاف مع الوصفات اللي كندير لشعري ولا لوجهي. هنايا كاينين كاع هادوك لي كريم المعروفين ديال اكسيون. غنمشيو للجهه الاخرى، نمشيو لي دونتيفريس، نشوفو شنو جديد في لي بروسادون. هنا كاين هاد لو غوبلي مع لا بروسادون ديال الدراري الصغار ب 1€95. هنايا الفوق غادي نلقاو لا اون بروسادون جديده ابارامون الكتريك، اللي يعني بالنسبه للبنيتات الصغار هي بصراحه ما غالياش، كتدير دي فيبراسيون ما كديرش دي روتاسيون. دايره 2€89. وحداها هذيك ديال اورال بي ديال كارز دايره 7€95. هنايا هاد كولغات جديد ماكس وايت بلو شاربون، انا كنجربو حاليا ولكن ما بانش ليا فيه نتيجه بحال الماكس وايت العادي اصلا اللي داير 19€. هادو لي ماسك ديال لي شوفو، هذا فيه جوج ديال لي بارتي، فيه لا بارتي اللي لا كريم ولا بارتي ويل. انا كنت جربته ما بانش ليا عليه نتيجه زوينه، ولكن جربته مره واحده اوسي، يعني ما عطيتوش الوقت ديالو اللي كيستاهل. هنا كاينين لي شامبوان ستيك باتيست، يعني في هذا الوقت كنتعرقوا الشعر ما كيخصوش يتغسل فريمون، كيخصو غير يتغفريشه مثلا الصباح ما كيكونش عندك الوقت. كاين لو لوكس، كاين فريشور، كاين لوريجينال، كاين بريحه الزهر، كاين بصراحه بزاف ديال لي سونتور ورخاص بارابور البلايص اخرين رخاص. هنايا لي بيجو ديال اكسيون، انا بصراحه كنت خديت هادو اللي دايرين 1€99 اللي فيهم بزاف، ولكني ما كنديرهم مره واحده وكنلوحهم ما كنعاودش نستعملهم. كاينه هادي اللي كنت نقلب عليها شفتها خديتها ديال الشعر، اللي كنديروا بها بزاف الحوايج في الشعر باش نديروا لي تريس اكسيتيرا. كاينه هاد لا بواطه بيجو اللي لقيتها ترو كيوت، ممكن نحطوا فيها 3 بيجو زوينه كيف شفتوا. دايره 1€59، ما غتعاوش تجدد حتى هي. ندوزو للجهه الاخرى و غادي نشوفوا هنايا لا بارتي ديال الحوايج لي سو فيتمون. الا بغيتو ندير عليها ان فلوغ بوحدو حيت فيها بزاف د الحوايج جداد نديروه، ولكن يكون بوحدو حيت فيها بزاف ديال الحوايج جداد وزوينين. هنايا الجهه الاخرى اللي فيها لي برومو، كاينين هادو اللي ما غاديش يتعاودوا يتجددوا، هما ميلونج ديال لي زيبيس انا كيعجبوني و راجلي حتى هو كيعجبوه، دايرين 1€29.
بصراحه هاد الخضر والازرق حنايا عندنا ديما في الدار. دوماج ما يعاودوش يديروهم، مي خديت منهم اوسي. بصراحه زوينين لي زيبيس، تعطيو فريمون لو غو. كاين هاد كارشير اللي ب79 €، 95. هذا باش كنقيو لي سول ديال لي جاردان، لي تيغاس ولا الشراجم اللي كينوضو عليهم، عرفتو هذاك داك الربيع الخضر. هذه هي لا بيسين اللي كنت قلت لكم قبيلات، دايره 69 €، 95 باردون، دايره 3 متر على 2. هي بصراحه كبيره والثمن ديالها مناسب، حيت لقينا بحالها في بريكو مارشي، ولكن في بريكو مارشي دايره 89 €. هادو لي بيسين صغيورين بالنسبه للدراري. هادو لي بوي. هاد لا بوي هادي فيها واحد الرشاش، يعني ممكن نصلوها مع التويو ديال الماء. هنايا كاين هادوك اللعيبات، دوك لي باك سابل، لا باش كنلعبوا في لي باك سابل باردون. هنايا كاين داكشي تاع الباربيكيو، لي بانس اكسيتيرا. هادو زوينين بصراحه، ما خديتهمش وندمت عليهم بصراحه، زوينين. طابليات ديال لي باربيكيو باردون. بصراحه شي حاجه كلاس و اوتنتيك، راه كيف شفتو الجلد فريمون ثقيله وشي حاجه يعني ديال تحمر الوجه الا لبستيها. غزالين وندمت عليهم ما خديتهمش، دايرين 9 €، 95 لا ما خفتش نكذب، و 98. وما غيتجددوش داكشي باش ندمت عليهم. زوينين بصراحه، الا عاودت لقيتهم غير بالصدفه غادي ناخذهم اكيد. زوينين. هنايا حنا في الغايون ديال الوسيد. غنوريكم بعض الوسيد اللي هما غادي يبدلوا كلشي الا لاحظتوا معايا، اغلبيه ماشي كلشي ما غيعاودش يتجدد. عندهم اللوينات زوينين. الوسيد هادو كل الصغار، يعني ماشي الكبار غادي نوريهم لكم اكوتي. في بحال هاد الشكل، بحال هاد لو ستيل، دايرينهم حتى هما في برومو. كنوريكم اللوينات مع الاثمنه. هادو عجبوني، ولكن كيطلقوا دوك الشعيرات ديالهم كيطلقوا. هادو ريجي زوينين، الثوب ديالهم صحيح، 2 €، 99. هنا لتحت كاينين العمارات، هنا الفوق هادو كيتماياو ردوا منهم البال. الثوب ديالهم راه صحيح بالمره، يعني الا صبنتوهم مره واحده نساوهم. 2 €، 85. هادو كاينين لي كوسان دو جاردان، هادو هما اللي قلت لكم الوسايد الكبار، هادو راه كبار. هنايا كاينين هادو اللي بالغوز، وهادو اللي باللوينات زوينين. فوالا البنات، هذه كانت هي الدويره ديالنا في اكسيون. كنتمنى يكون الدويره معايا عجباتكم. قولوا لي شنو بغيتو تشوفوا في اكسيون، ولا بغيتو تشوفوا محلات اخرى من غير اكسيون، مثلا جيفي ولا محلات اخرى بحال هكايا. خليو لي تعاليق باش نجيب لكم دويرات اخرين ان شاء الله، ونستافدوا كلنا من الحوايج اللي كنعرفوهم على لي برودوي. كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وتبقاو على خير. كنبوسكم بزاف، والى المره المقبله ان شاء الله.